السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة ديالكم اي اس بي تي بي شانيل. ان شاء الله اليوم غنحاولوا نتكلموا على تريتمون ديال لو باغ لادوسيسور انيبيتور دو كوروزيون، يعني كيفاش ننظفوا الماء، نحيدوا منه الكالكير ونحيدوا منه المغنيسيوم ونحيدوا منه حتى العوامل اللي غادي دير لنا الصدى في لا تويتري قبل ما انجيكتيوه في يدار له ليكولمون في الريزو ديال لو شود، وبالتالي ولا في الريزو اللي غادي اليمونطي. مثلا ناخذ باغ اكزومبل واحد اوبيتال مثلا ولا سونتر اوسبيتاليي، ولا كاين دي زيتابليسمون ريسيفون بوبليك اللي كي نيسيسيت بلوتو لو شود، ولا كاينين دي بروجي اللي كينيسيت لو شود. مثلا ناخذ اتيتر ديكزومبل مثلا غير بور فاسيليتي ليكسبليكاسيون. مثلا في الدار غتلقى مثلا الشوفو غالبا مثلا الا بقى واحد المده طويله هذاك لا تويتري ديال النحاس ديالهم تيتخنقوا، ما تيبقاوش يدوزوا الماء. علاش؟ ان داك لو شود اللي ديجا شارجي بالكالكير، يعني بداك الكالسيوم. هذيك لي زيون ديال الكالسيوم تيبقاو يتراكموا تيترسبوا بشويه بشويه بشويه، من بعد تيتخنق هذاك الريزو، هذاك لا تويتري ديال النحاس تتخنق. علاش؟ حيت تدوز واحد الماء سخون تيتخنق. وبالتالي حنا هادشي بالنسبه لي بروجي صغار مثلا الدار هذا، ولكن بالنسبه لي غران بروجي بحال لي سونتر هوسبيتاليي ولا اوبيتال ولا كيلكو سوا البروجي، تتكون ضروريه ديال لي زاباري بحال لا دوسيسور، يعني تتولي ضروري ومؤكد خاصنا نستعملوه. علاش؟ باش نبروتيجيو لانستالاسيون، حيت لانستالاسيون ديال الشوفري تتكون بلي كوتو على لانستالاسيون اللي كانت غير في الدار مثلا. وبالتالي يعني هنايا هذا هو لو رول ديال هاد لو كور ولا هاد التيتوريال ان شاء الله اللي غادي نشرحوا ليا ان شاء الله اليوم. اول حاجه غادي خاصنا نعرفوا سي كوا ان دوسيسور دو، يعني شنو هو هذا لا دوسيسور. لا دوسيسور سي ان هو اباراي اللي الهدف ديالها هو تنقصوا من لا دورتي ديال لو، يعني تنقص ستادير لا دورتي. اش تعني هاد لا دورتي؟ تعني هو العدد ديال لي زيون ديال الكالسيوم والعدد ديال لي زيون ديال المغنيسيوم اللي تيكونوا في الماء. معروف ان هاد لي سيل مينيرو يعني الكالسيوم والمغنيسيوم هما ضروريين بالنسبه لا سونتي هيومان، يعني تحتاجهم لهم الانسان مثلا تيحتاجهم على ود الظفار، على ود الشعر، على ود لا سونتي ديال لابو، على ود انسي دو سويت. وبالتالي يعني الا ما كانوش هاد لي سيل مينيرو بواحد لا دوز بيان ديتيرميني، الا كانوا كثار من القياس غادي يضروه، ولا كانوا ما كان المونك البوفغ ديالهم بخطره غادي يكون غيكون عنده ضرر. وبالتالي خاص لو اللي غيكون لو بوطابل، يعني خاصو يكون في واحد لا دوز بيان ديتيرميني ديال هاد لي زيون ديال المغنيسيوم وديال هاد لي سيل مينيرو ديال المغنيسيوم وديال كاع لي سيل يعني اللي غيحتاجهم سواء مغنيسيوم سواء كالسيوم. وبالتالي هاد لا دوسيسور شنو هو لو رول ديالو؟ هو تيريغلي لا دوز اكزاكت، يعني تيحاول ينقص من الا كان عندنا لا دورتي طالعه تيحاول ينقص من لا دورتي، يعني تينقص من لي زيون ديال الكالسيوم والمغنيسيوم في الماء، تيخليه ريزونابل و تي انجيكتيه دو تيل فاسون ما غيكونش عندنا واحد ستاغناسيون ديال الكالكير على الانتيريور ديال لا تويتري. بالنسبه بوركوا اون ريدوي هاد لا دورتي دو لو par l'adoucisseur, كما قلنا pour éviter les problèmes de santé de la peau, pour éviter les dommages de notre installation par القضيه اللي قلنا تكلمنا عليها ديال تيكون عندنا ترسبات ديال الكالكير في لا تويتري تيفيتيو، يعني هذا هو لو رول ديال l'adoucisseur. و تروازيام كا هو ملي تيكون عندنا لو شود يعني مثلا بيان تريتي، يعني ولا قبل ما نسخنوا الماء الا كان الماء ما فيهش كالكير بزاف يعني دغيا تيسخن، وبالتالي ما تنضيعوش الطاقه، يعني هاد الانرجي ما تنضيعوهاش. الا كنا غادي نستعملوا واحد الباك بور شوفي واحد لو واحد الفوليوم اسي امبورطون جورناليير مثلا ديال واحد سونتر هوسبيتاليي ولا واحد لوبيتال ولا واحد لوتيل،
يعني الا كان لو بيان تريتي ما فيهش الكالكير بزاف ما فيه المغنيسيوم بزاف وبالتالي دغيا غيسخن لينا وبالتالي غيكون عندنا واحد ليكونومي ديال لينيرجي غادي نستافدوا من لينيرجي ما غنضيعوهاش وغادي يكون عندنا ليكونومي هذه من جهه وغادي وتا او نيفو دو لا دوري دو في ديال هاد لي زاباراي ولا هاد ستاسيون ديال الشوفري اللي غتكون عندنا غتكون عندها واحد لا دوري دو في طويله واحد لا دوري ديال لامورتيسمون طويله يعني ما غاديش يضيع لينا مثلا قدر مثلا الا كانت لا دوري دامورتيسمون نورمال فيها 10 نقدروا نربحوا واحد 2 زون ولا 3 زون اون بليس علاش حيت حنا استعملنا لا دوسيسور مثلا النقطه المواليه هما لي ديفيرون تيب ديال لا دوسيسور خصنا نكونوا عارفين لي ديفيرون تيب ديال لا دوسيسور عندنا اون جينيرال عندنا دو تيب اما سي او 2 ولا التيب اللي غادي نتكلموا عليه هو لو سوجي ديال هاد لو تيتوريال ان شاء الله بالنسبه لهاد لا دوسيسور او سي او 2 هو الي تري افيكاس ولكن غالي مقارنه مع لا دوسيسور اللي غادي نتكلموا عليه ديال الريزين اللي تيكون بازي سور لا ريزين هاد لا دوسيسور ديال او سي او 2 قلنا تري افيكاس يعني تيعطينا الريزولتا افيكاس يعني امبيكابل بالنسبه له ما تيكونش فيه الكالكير بزاف وقضيه اخرى هو لو برانسيب ديالو تيتبازا على انجيكتي لنا واحد النسبه ديال واحد لا دوز ديال سي او 2 في الماء بواحد البروبورسيوناليتي واحد التناسبيه مع لو ديبي ديال هذاك الماء اللي دايز يعني على حسب الفوليوم ديال الماء اللي دايز يعني شحال كونتيتي ديال الماء اللي دايزه تي انجيكتي لنا واحد النسبه ديال سي او 2 المناسبه لها يعني تيكون هذاك الشيء اوتوماتيك اونسويت هذاك الكونتاكت افيك لي كربونات يعني شنو هو الهدف ديالو هو ترانسفورمي لنا الكربونات بكربون البيكربونات وبالتالي هذاك الكربونات اوليو باش غادي تستاغنا لينا في لي كاناليزاسيون تيوليو عندنا بيكربونات وبالتالي هاد لي بيكربونات تيكونوا سوليبل يعني تيوليو سسبوندي في الماء يعني تيوليو دايبين في الماء بهذا المعنى هذا وبالتالي ما غيكونش عندنا ستاغناسيون ديال الكالكير في الريزو ديالنا هو بلو شير كو لا دوسيسور دو اريزين هذا هو وبالنسبه لا دوسيسور دو اريزين يعني تنستعملوه غالبا في لي كاع لي بروجي الاغلبيه ديال لي بروجي تنستعملوه علاش ان حيت رابور كاليتي بري ايديال بارابور لا دوسيسور سي او 2 سي او 2 غالي افيكاس ولكن من ناحيه البري ديالو طالع هذا الكاليتي مزيانه ماشي افيكاس بحال سي او 2 ولكن مزيانه بالنسبه للبري مناسب لا دوسيسور دو اريزين يوتيليزي اون تستعمل لنا واحد الريزين كابتور ديال ليون تيكابتي لنا ليون لي زيون ديال الكالسيوم والمغنيسيوم وتيترانسفورمي ليها تيترانسفورميها تيعطينا ليون ديال الصوديوم بليتو من بعد ليسونسيال هاد الاباراي كيف سبقنا تكلمنا عليه انه تي يوتيليزا بور لا ماجوريتي ديال لي بروجي و موان شير بارابور سي او 2 النقطه المواليه فوقاش ممكن نستعملوا هاد لا دوسيسور يعني هذا هي لا كيسيون اللي عندنا اول حاجه بعدا على حساب لا دورتي ديال لو ميزوري باغ هاد واحد لو كيت ديال اكسبريس يعني بور ميزوري هاد تي اش هاد لو كيت هو اللي كيف تشوفوه هنا في الصوره هاد لو كيت تنقيسو به لو تيتر هيدروتيميتريك هاد لو تيتر هيدروتيميتريك هو اللي تيعطينا لو دوغري ديال لا دورتي ديال لو في لو اللي ديزينا في لا تويتري قبل ما ندوزوه بور لا شوفري هاد لي فالور ديال تي اش اللي تنحصلوا عليهم الا كانت عندنا لا فالور اونتر 10 و 20 دوغري فرونسي يعني سي با لا بين نستعملوا هاد لا دوسيسور يعني هذاك لي دوز اللي عندنا في لو امبيكابل مزيانين ما خاصنا حتى خير يعني مزيانين بالنسبه لا سونتي ومزيانين بالنسبه ما غيكونش واحد ستاغناسيون ديال هاد لي كالكير وسميتو غيكونوا في الانتيريور ديال لا تويتري اللي غيدوزو لنا والكاناليزاسيون ديال غادي دوزيام كا الا كانت هاد لا فالور ديال تي اش بين 15 و 25
في هذا الدوغري فرونسي il est possible ممكن نستعملوا لا دوسيسور. علاش؟ ان سورتو ملي تكون قريبه ل 20 جايه ل 25 يعني هنا تكون واحد النسبه ديال الكالكير تكون شويه طالعه في الماء وبالتالي ممكن نحيدوها. يعني كاين احتمال ان نحيدوها نقدروا ما نستعملوش كاع لا دوسيسور ولكن ما كايناش ضروره ملحه. يعني يقدر مثلا يترسب لنا الكالكير على واحد المده عاد فاش ممكن مده طويله عاد فاش ممكن يترسب لنا الكالكير. ولكن بالنسبه للتروازيام كا هنا ضروره ملحه. علاش؟ حيت تي اش هنا اكثر من 30 دوغري فرونسي وبالتالي il est indispensable d'utiliser هاد لا دوسيسور pour éviter stagnation ديال الكالكير في الريزو ديالنا. الكاتريام كا هنا هاد لو كا هنا اللي قدر الله مشينا درنا التريتمون بقينا تنديرو تريتمون واحد اللوب واحد الدوزا واحد لو دوغري اكثر من القياس لدرجه ان ديك تي اش لقيناها قل من 10 دوغري فرونسي. في هذه الحاله لو غيكون ترو دوس وبالتالي il provoque des problèmes agressifs pour les canalisations يعني وبالتالي ممكن يوقع لنا كوروزيون تيكون فيه بحال غنقولوا داخل فيه لي موليكول ديال الاكسجين داخل فيه يعني بالتالي حتى داك لي زيون ديال الصوديوم غيكونوا طالعين وبالتالي غادي يساعد على الفينومين ديال كوروزيون على الانتيريور ديال لو ريزو ديال الكاناليزاسيون ديالنا وحتى او نيفو ديال الانستالاسيون اون جلوبال سيرتو الا كانت ميتاليك. النقطه المواليه اللي ممكن نتكلموا عليها هو الفلتر انتي سيديمون. هذا لو فلتر انتي سيديمون تنستعملوه جوست ابري لو كونتور ديال لو بوطابل. مثلا عندنا واحد ليطابليسمون غوسفون بوبليك عندنا كونتور ديال هذاك ليطابليسمون كونتور ديال لو بوطابل. من بعد كونتور ديال لو بوطابل اي ما تيدخل لنا الريزو انتيريور ديال هذا ليطابليسمون خاصنا نفلتريه ولا قبل من انجيكتيو هذاك لو فيغ هاد لي ستاسيون ديال التريتمون تيل كو هاد لو باك ديال ريزين ولا لو باك ديال الغيزين ولا حتى داك لا دوسيسور قبل ما انجيكتيو في لا دوسيسور خاصو واحد الفلتر تيحيد من الماء كاع دوك لي موليكول كاع داك الترسبات كما تنقولوا هذاك التراب اللي تيكون ولا اي حاجه تتعلق لينا في هذا لونتي سيديمون. هذا الفلتر هو سي ان فلتر ا او est composé d'un système de filtration qui vise à séparer l'eau des particules solides résidus avec les particules solides بحال الطريبات اللي تيكونوا en la faisant passer travers d'un milieu poreux. هو فيه هذا الميليو بوغو هو هذا تيكون متقب من الداخل وتيشد لينا دوك لي بوغو هذيك التقابي هما اللي تيشدوا لينا هاد لي ريزيدو وبالتالي تيدوز لينا الماء صافي يعني فيه دي مينيرو ولكن ما تيدوزش لينا تراب الانتيريور ديال هاد لا دوسيسور. النقطه المواليه اللي ممكن نتكلموا عليها هو لو برينسيپ دو فونكسيونمون ديال ادوسيسور. مثلا بحال لوكا ديال كيف تتشوفوا في هذا الشيما هذا هادي هاد الماء ملي تيجي لنا الماء مثلا ديور هو هذا il est riche en calcium et magnésium. اون فوا تيدخل لينا الباكاريزين. هاد الباكاريزين تيلقى فيه الانتيريور ديال الباكاريزين فيه دي باستي يعني بحال البيات عامرين بالغيزين. هذاك لو غيزين لا غيزين اللي كاينه اونغوبي في الاكستيريور ديال شاك هذيك باستي اونغوبي دي زيون ديال الصوديوم. هما اللي كيف تشوفوا هنا هاد ليكسبليكاسيون ديال هاد الباك ريزين هو هذا تقريبا لو فيت انه تخلينا لو غيش اون هادو هما بحال اللي غنقولوا لي زيون ديال الكالسيوم والمغنيسيوم هما هادو. اون فوا غادي غيجيو غيتموا جايين في الماء غادي يلقاو هادو هما لي زيون اللي بيضين هادو هما لي زيون ديال الصوديوم. اش غادي يوليو لي زيون ديال الكالسيوم مع المغنيسيوم غادي يشدوا لي البلايص ديال لي زيون ديال الصوديوم غيشغلوهم وبالتالي لي زيون ديال الصوديوم غادي يهودوا مع الماء وغيولي عندنا الماء بيور يعني ما فيهش الكالسيوم ما فيهش الصوديوم ولكن فيه ما فيهش الكالسيوم ما فيهش المغنيسيوم ولكن فيه الصوديوم هو اللي غيدوز لنا مثلا من هنا. هذاك الشيء اللي تيوقع لنا في الانتيريور ديال هذا الباك اريزين
و تنحاولوا نديروا تيتاسبيرا عاوتاني هذا الماء، تيخرج لينا او ادوسي. غير هو المشكل اللي كاين هنايا هو ابري واحد المده ديال تريتمون ديال هذا الماء، مثلا بقات دازت على حسب واحد الفوليوم اكس مثلا غنتوصلوا ليه، وصل واحد مثلا بعد واحد عام ولا عامين، ولا شوف على حساب لا ديوري دامورتيسمون ديال هاد لاباراي، غادي تساتورا يعني، وبالتالي هاد المده هاد لي ريزين هادو هاد لي موليكول كاملين غادي يوليو كما تنقول لك، هاد المقيطات هادو كاملين غيوليو كحلين، وبالتالي كاملين غادي يولي ساتوري باغ دي زيون اون كالسيوم ايون مغنيسيوم، وما يبقاش فيه لي زيون ديال صوديوم. في هذه الحاله اشن خاص تتولي ضروره ملحه باش نانجيكتيو داك واحد لا كونتيتي امبورطون ديال واحد المحلول اللي فيه ديال كما تنقول مالح كما تنقولوا، تيجي لنا سواء من هاد باكاسيل غالبا تناخذوه منه، ولا تيكون مومونطانيمون على حساب واحد الفوليوم مثلا اكس، ولا على حساب واحد سيكليك يعني على حساب واحد لو طون، مثلا شهر شهرين تي انسيكتا، ولا يومين ولا 3 ايام على حساب الفوليوم. علاش انجيكتيو هاد السوليسيون؟ تنانجيكتيوها خاصها تكون غيش بالصوديوم، تنانجيكتيوها باش تدفع لينا هاد لي موليكول هاد لي زيون، تدفعهم من هنا وتيخرجوا فيغ ليفاكياسيون، تيتيفاكيي هذا، وتيوليو هاد لي باستي عاوتاني غيش تنغياكتيفيو هاد الباكاريزين باغ هاد لانجيكسيون ديال هاد السوليسيون، تنغياكتيفيو بحال تنحيوهم من جديد عاوتاني، وتيولي عاوتاني هذا بحال جديد، تنانجيكتيو فيه هاد السيل اون باستي باكاسيل دابخي هاد الباكاسيل. ليسونسييل لو عاوتاني غادي يخرج لينا لو ادوسي من هنايا وانسي دي سويت. المشكل اللي تيوقع لينا في هاد لو ادوسي هو بوفر، ما فيش الكالسيوم، ما فيش المغنيسيوم، غيش اون صوديوم، ولكن الصوديوم اللي كاركتيريزي باغ واحد لوغو، تيعطي واحد لوغو واحد المذاق يعني بحال ديال الصدى، هذيك المذاق هو اللي تيبروفوكي لينا الصدى كما تنقول كوروزيون ديال لا تويتري. حنا نورمالمون خاصنا ايفيتيو هذا، باش غادي غنيفيتيوه بالانيبيتور دو كوروزيون. واحد انيبيتور دو كوروزيون سي كوا؟ soit un produit qui est additif au catalyseur, ou là un système ou bien un objet qui sert à réduire l'exposition d'un objet ou d'un tuyauterie métallique à la corrosion. هذا هو le rôle ديال هاد inhibiteur de corrosion. تيحيد لينا اي عامل ولا اي حاجه اللي غادي دير لنا كوروزيون الصدى، اللي غتكون لنا الصدى على الانتيريور ديال نوتر tuyauterie. هذا هو لو رول ديال انيبيتور دو كوروزيون. شكرا على الانتباه ديالكم، وتنتمناو تبارطاجيو لو ليان ديال القناه ديالنا مع الاصدقاء ديالكم، والشرح غيكون موصول ان شاء الله في الفيديو القادم. غنحاولوا نتكلموا على ستاسيون شوفخي، كيفاش غادي هذا الماء هذا اللي غيخرج لنا من بعد هذا الماء لو ادوسي اللي حصلنا عليه مثلا من بعد هذا الباكاريزين، كيفاش غادي نشوفيوه في واحد ستاسيون شوفخي. هاد ستاسيون شوفخي بيان سور غادي يكون فيها سوا غناخدو نسخنوا هاد الماء دابخي واحد البومب اشالور، ولا غادي نسخنوا دابخي واحد البانو سولير تيرميك، ولا لي دو او ميم طون. ليسونسيال ارتقبوا هاد ليكسبليكاسيون في الفيديو ان شاء الله القادم. او ريفوار الى بروشان فيديو ان شاء الله. ميرسي.